قوات الاحتلال الآن تقتحم المسجد الأقصى وتطلق قوات الاحتلال الآن تقتحم المسجد الأقصى وتفرق الشبان. اقتحام قوات الاحتلال المسجد الأقصى الآن. الآن مواجهات عنيفة الآن في المسجد الأقصى. قوات الاحتلال تقتحم العشرات المسجد الأقصى وتطلق قنابل الصوت. الآن قوات الاحتلال تطلق قنابل الغاز والصوت. مواجهات عنيفة الآن تدور في المسجد الأقصى. قوات الاحتلال تقتحم المسجد الأقصى بالعشرات. يا الله النطاطة، اوعى صار لك شيء؟ صار لك شيء؟ التمرير؟ تمام. الرصاص المطاطي الآن أطلقته. هلا المطاطة قوات الاحتلال تطلق الآن غاز.
اطلع فوق، اطلع من الغاز. تعالي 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 تعالي، اطلع اطلع اطلع. ما تحطش مي. غاز غاز. اطلع فوق. اطلع تعالي. الاحتلالية على محاسن المسجد الأقصى. جيبها يختم النطاطة بس. ايوه ارجع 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 ارجع. تعال يا خلفي تعال. رجعوا قوات الاحتلال تطلق الغاز وقنابل الصوت بكثافة في المسجد الأقصى. مواجهات عنيفة الآن تدور بين الشبان وقوات الاحتلال. قوات الاحتلال تطلق العشرات من قنابل الصوت والغاز في المسجد الأقصى. مواجهات عنيفة الآن. هناك العشرات من قنابل الصوت والغاز في المسجد الأقصى. الآن إصابات الآن. برضه عشان صحتك. مصطفى شباب صح.
انا الضرب علينا. ايوه. ما زالت المواجهات عنيفة بين قوات الاحتلال والشبان في المسجد الأقصى. قوات الاحتلال تطلق عشرات من قنابل الصوت والغاز والرصاص المطاطي. هناك إصابات الآن، هناك إصابات. فيش هاي الحجار عندك. الآن قوات الاحتلال تتقدم. كسر هيبة الاحتلال وعدم السماح له أو للمستوطنين يبدو أن هذا اليوم سيكون حدثا فاصلا في تاريخ القضية الفلسطينية. الأحداث تذكرنا بما جرى في انتفاضة الأقصى حصل اقتحام شارون للمسجد الأقصى. اعطيهم المحزار لا للشباب مع الشباب اللي كانت لازم نجي عندهم. لكن انت يا شباب 20 كاس ننزل عند هذولاك الشباب عند الكاس. إصابة الآن، إصابة. وقفي هون. متصور ليش يا عمي؟ ارجعوا ورا. طيب ارجعوا ورا. شوف شغلنا يا عمي. شوف الشباب حطوها عشان يضربوا. يا عمي ليش عشان يضربوا هم ابدا. والله يا عمي. يلا تفضل تعال. شوي أخذ وقت شوي. الآن قوات الاحتلال تتقدم نحو الشبان. مواجهات جدا عنيفة الآن تندلع في المسجد الأقصى. ما دير بالك صعب علينا. خالتي الوضع جدا متوتر داخل المسجد الأقصى. يلا اطلع فوق.
معنا. خلص سير عن امه. يا الله دير بالك دير بالك دير بالك. تعال هون تعال هون. يتجاوز عدد من الإصابات. كثر اعتداء قوات قوات الاحتلال تحاول فتح المصلى القبلي على المصلين. هجمة مرتدة للشبان صوب قوات الاحتلال، وقوات الاحتلال تتراجع. هذا الشيء مجددا. اوعك راح يطلقوا هيك لانه الحجاره بتجي هيك. اوعك اوعك اوعك. تعال نرجع محل ما كنا. بدهم نقرب زوم على الجنود. قوات الاحتلال تطلق الرصاص المطاطي الآن على الشبان. شكلها بتطلق غاز. مجددا متابعينا الكرام، بعد الساعة 8 أو 8:10 تقريبا اقتحمت أعداد كبيرة من قوات الاحتلال بمسجد الأقصى من جهة باب المغاربة. في ذات الوقت الذي اقتحمت فيه باب المغاربة، مسجد الأقصى من باب المغاربة، قام عدد من جنود الاحتلال المتمركزين فوق المنازل الغربية المحاذية للمسجد الأقصى باستهداف المعتكفين بالرصاص المطاطي وبالقنابل الصوتية. عقب ذلك وبالغاز الأسيل للدموع، عقب ذلك اندلعت مواجهات عنيفة مع الشبان الفلسطينيين الذين يرفضون حتى هذه اللحظة مغادرة المضارب. كما تشاهدون أعداد كبيرة من الشبان لا زالوا يتواجدون. قوات الاحتلال تطلق العشرات من قنابل الغاز وقنابل الصوت والرصاص المطاطي.
تسمعني. نعم، يعني حاليا بيان من الهلال الأحمر الفلسطيني قال به بشكل واضح أن قوات الاحتلال الإسرائيلي تمنع الطواقم في القدس من الوصول إلى المسجد الأقصى المبارك. الآن أصوات الشبان ينادون على الإسعافات. يبدو أن هناك إصابات. الآن الإسعافات تنقل الإصابات. هناك أصوات شبان في كل مكان ينادون على الإسعافات.
الأسطح القبلي. لا اوعك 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 اوعك. ساحة أرض، ساحة أرض، مجزرة. طالع لايف الشركة. هاي يا شباب بس من عندنا الله يرضى عليكم. يا شباب مش من عندنا يا شباب. تعالي. لا بس هم المهم يجوك يضربوا من عندنا. احنا بخير. الآن أيضا تطلق قنابل الصوت في ساحات قبة الصخرة، قنابل الصوت والغاز. شكله غاز، هذا مش صوت، غاز. غاز مسيل زي اللي معه. إصابات بالمئات، مجزرة حقيقية. المسجد الأقصى، جنود الاحتلال يعتلون المسجد القبلي. محاولة لاقتحام المسجد القبلي. الرجاء على طواقم الإسعاف التوجه إلى المسجد الأقصى. الوضع خطر جدا. مواجهات عنيفة تركز فوق مصلى المروان وتنفيذ مصلى المروان وأيضا المشرفة. هناك تراجع للسكان قليلا بسبب استخدام القوة المفرطة من قوات الاحتلال الإسرائيلي داخل المسجد الأقصى من قبل المصلين. سنحاول تقريب الصورة أكثر. ماجد، هذه الصورة، هذا أحد أبواب المسجد القبلي كما نشاهد من تلك الفتحة الصغيرة الموجودة في أعلى الباب. هناك كثافة للغاز المسيل للدموع. كثافة الغاز المسيل للدموع في تلك المساحة كبيرة من المصلين المعتكفين في تلك المنطقة، وهو أدى إلى ما شاهدنا هؤلاء المصلين عبر باب آخر من الأقصى. تركز في فوق صحن قبة الصخرة المشرفة. سنحاول الاقتراب تنتقل المواجهات الآن إلى ساحات قبة الصخرة. قوات الاحتلال اعتلت ساحات قبة الصخرة وتطلق الآن قنابل الصوت والغاز على الشبان. هناك إصابات كثيرة في المسجد الأقصى الآن.